لا لا بلاش. شارجيرك هاو.
60. هي هذيك 128. يبان لك شي هو غلط. لا مش غالب. وقت كتبت في الليل انت اصلا وانا ما عندي حتى فكرة. يوم بعد يوم شبكة بيك ورجعت يوم بعد. شوش تعمل مو ترسلها باش تبدلها هكا ولا؟ ايه وبعد باش تشلخ هي الطفلة باش تشلخ. ايه امورك كله رشيد.